سي وليد، يعني كما كتشوف الشوط الاول كان فريق الوداد البيضاوي ضعيف امام اولمبيك خريبكة، لكن الشوط الثاني قراءه، هل كانت قراءة متميزة لوليد الركراكي؟ لا لا، عندك الصح، حنا ضعيفين من الاول. ملي جيت انا، ملي جا وليد الركراكي، الوداد هي ضعيفه، واليوم كنا ضعيفين encore. كتمشي معنا الكره من عند الله، ما عرفتش كيفاش. كنجي كنحط الكره للدراري، كنقول غير لعبوا، وحنا ضعيفين على هذا الشيء. بحق برافو، كنشكر الله اللي كيعطيني ديك البركة اللي كاينه. ما كانش beaucoup خدمة في الوداد، الركراكي كيربح بالزهر، والحمد لله. ولا بقى هاد الزهر غنكون فرحان. مزيانه هذه ولا؟ مزيان. ايوا الله حفظك. سي وليد، يعني كما كتشوف الشوط الاول كان فريق الوداد البيضاوي ضعيف امام اولمبيك خريبكة، لكن الشوط الثاني قراءه، هل كانت قراءة متميزة لوليد الركراكي؟ لا لا، عندك الصح، حنا ضعيفين من الاول. ملي جيت انا، ملي جا وليد الركراكي، الوداد هي ضعيفه، واليوم كنا ضعيفين encore. كتمشي معنا الكره من عند الله، ما عرفتش كيفاش. كنجي كنحط الكره للدراري، كنقول غير لعبوا، وحنا ضعيفين على هذا الشيء. بحق برافو، كنشكر الله اللي كيعطيني ديك البركة اللي كاينه. ما كانش beaucoup خدمة في الوداد، الركراكي كيربح بالزهر، والحمد لله. ولا بقى هاد الزهر غنكون فرحان. مزيانه هذه ولا؟ مزيان. ايوا الله حفظك.